سفينة مهجورة في عرض البحر، طاقمها بالكامل ميت، وجملة واحدة تم إرسالها من الراديو ستغير كل شيء. كلنا في خطر، كل الطاقم ميت، أنا أموت. هل هذا كان نداء استغاثة أم رسالة من عالم آخر؟ السفينة الأكثر غموض في تاريخ الملاحة البحرية. في شهر يوليو سنة 1940 وبالتحديد في منطقة مجهولة في المحيط الهندي، خرجت رسالة استغاثة من سفينة بتقول إنها محتاجة إنقاذ في أسرع وقت. رسالة الاستغاثة وصلت لكل السفن اللي ماشية في المنطقة وكمان غفر السواحل. بعد إشارة الاستغاثة اللي طلعت، يتبعت تاني من نفس السفينة رسالة مشوشة عن طريق اللاسلكي. الرسالة اللي وصلت من السفينة بتبين إن الوضع خطر وفي حاجة غريبة بتحصل. معداش وقت كتير وطلعت رسالة تانية من نفس السفينة. بعد الرسالة التانية اتقطع الاتصال نهائي بالسفينة وما بقاش حد عارف يتواصل معاها، وبدأ غفر السواحل يحدد موقع السفينة دي على الرادار، واتضح إنها في مضيق ملقا في المحيط الهندي. في الوقت ده اتحرك عدد كبير جدا من فرق الإنقاذ علشان يروحوا هناك ويعرفوا ايه اللي بيحصل. وفي نفس الوقت اتحركت سفينة اسمها سيلفر ستار، وهي أقرب السفن للسفينة اس اورنج علشان تبدأ في عملية الإنقاذ. بعد ما السفينة سيلفر ستار وفرق الإنقاذ وصلوا لمكان السفينة اللي بعتت رسائل الاستغاثة، بدأوا يحاولوا يتواصلوا مع القبطان بتاعها لكن مفيش رد. بدأت السفينة سيلفر ستار تضرب البوق علشان حد من السفينة التانية يطلع يرد، لكن برضه مفيش رد. هنا بدأوا يجربوا أكتر من السفينة ويحاولوا يتواصلوا مع القبطان بتاعها عن طريق اللاسلكي، لكن برضه مفيش رد. والغريب مش هنا، الغريب إن فرق الإنقاذ لما جربوا أكتر من السفينة مفيش أي حد من طاقم السفينة خرج علشان يستقبلهم أو يعرفهم في إيه، وكان من الواضح إن مفيش أي علامة من علامات الحياة على السفينة. هنا فرق الإنقاذ بدأوا يستعدوا علشان يدخلوا السفينة ويشوفوا إيه اللي جواها، وبرضه طاقم سفينة سيلفر ستار بدأوا يستعدوا هم كمان علشان يدخلوا السفينة ويساعدوا فرق الإنقاذ لو في حاجة. ومجرد ما دخلوا السفينة اكتشفوا الصدمة اللي هتخلي القصة دي لغز ما تمش حله لحد النهاردة. وزي ما قلت لك، السفينة دي بعتت رسالة استغاثة، وغفر السواحل بعتوا للسفينة أورنج ميدان دي فرق إنقاذ. وكان في سفينة قريبة من السفينة دي اسمها سيلفر ستار تم توجيهها علشان تروح للسفينة أورنج ميدان وتبدأ تساعد هي كمان. بعد ما فرق الإنقاذ قربوا من السفينة وبدأوا يدخلوها، يكتشفوا إن كل طاقم السفينة عبارة عن جثث مرمية في كل حتة، حرفيا كل حتة في السفينة عبارة عن جثث. فرق الإنقاذ والطاقم بتاع السفينة سيلفر ستار لما شافوا المنظر ده بقوا واقفين مستمرين من الصدمة، ولما يدققوا أكتر في الجثث دي يلاقوا إنهم مبرجين جامد وبقهم مفتوح، وكأنهم شافوا حاجة خلتهم ينصدموا قبل ما يموتوا. وأوضاع جسمهم وهم ميتين بتبين إنهم كانوا بيحاولوا يهربوا أو يدافعوا عن نفسهم من حاجة. حتى الكلب اللي كان معاهم على السفينة أورنج ميدان لقوه ميت، ووضعية الكلب هو كمان كانت بتبين إنه كان بيحاول يدافع عن نفسه قبل ما يموت. فرق الإنقاذ وهم بيكملوا تدوير في السفينة أورنج ميدان يلاقوا إن القبطان بتاعها جثة مرمية في قمرة القيادة، وحتى الراجل اللي بعت رسائل الاستغاثة هو كمان لقيوه ميت وجهاز اللاسلكي مرمي جنبه. كل اللي على السفينة ميتين في أوضاع الخوف والذعر، وكأنهم شافوا حاجة رعبتهم قبل ما يموتوا، لكن محدش كان عارف يحدد السبب اللي عمل فيهم كده، علشان بالرغم من اللي حصل جوه السفينة ده إلا إن مفيش أي أثر ضرب أو كدمات على أي حد من الطاقم، وحتى السفينة كانت سليمة مفيش عليها أي أثر خبط ولا كسور ولا أي حاجة. فرق الإنقاذ بقوا مذهولين من الشيء اللي شايفينه قدامهم ده. أصل آخر حاجة توقعوها إنهم يشوفوا كل أفراد الطاقم ميتين قدامهم بالشكل ده. الوضع فعلا مرعب والناس بتبلع رقها بالعافية. هنا فرق الإنقاذ ملقوش حل غير إنهم يسحبوا السفينة أورنج ميدان للمينا وبعد كده يشوفوا إيه اللي حصل جواها. وفعلا قبطان السفينة سيلفر ستار ربط حبل من سفينته للسفينة أورنج ميدان وبدأ يسحبها، وبعد شوية وهما ماشيين في المحيط يلاقوا إن السفينة أورنج ميدان بتطلع دخان بكميات كبيرة، والدخان ده واضح إنه خارج من عنبر الشحن اللي هو آخر دور في السفينة. طبعا قبطان السفينة سيلفر ستار خاف لا يكون السفينة أورنج ميدان فيها حريق ولا حاجة، وعلشان كده على طول قطع الحبل اللي بيسحب بيه السفينة أورنج ميدان وبعد شوية بالسفينة بتاعته علشان السفينة أورنج ميدان لو فيها حريق ولا حاجة السفينة بتاعته ما تتضرش. بعد كام دقيقة من الدخان اللي طلع من السفينة أورنج ميدان يطلع منها الصوت ده. السفينة أورنج ميدان انفجرت والهيكل بتاعها عاد عبارة عن شظايا متنطورة في كل حتة، واللي اتبقى منها غرق في المية، وده كان آخر ظهور للسفينة أورنج ميدان. لحسن الحظ الانفجار اللي حصل ده محدش انصاب منه علشان طواقم الإنقاذ كانوا موجودين على السفن بتاعتهم، وحتى طواقم سيلفر ستار كانوا موجودين هم كمان على السفينة بتاعتهم، علشان محدش كان مستعد يركب السفينة أورنج ميدان وهي بتنسحب على المينا بالبلاوي اللي فيها. عشان كده الحمد لله محدش انصاب في الانفجار اللي حصل. الحادثة دي مع إنها حصلت سنة 1940 إلى إن غفر السواحل الأمريكي ما أعلنش عن الحادثة دي غير بعد 12 سنة من وقوعها سنة 1952.
وطبعا القصة لما طلعت انتشرت جامد جدا، والناس بدأت تسأل أسئلة كتيرة. ايه اللي حصل للسفينة أورنج ميدان؟ هنا بدأت تطلع نظريات ان السفينة أورنج ميدان جزء من تجربة حكومية سرية، وفي كمان نظريات طلعت بتقول ان الطاقم بتاع السفينة أورنج ميدان اتعرضوا لقوة خارقة للطبيعة وهي السبب في اللي حصل لهم ده. اصل ايه اللي هيخلي طاقم السفينة كلهم جثث وميتين بالشكل المرعب ده؟ طبعا النظرية دي كانت جزء من النظريات الغير منطقية اللي طلعت على السفينة، وكانت النظريات دي منتشرة بين الناس في الوقت ده. دلوقتي هحكي لك على بعض النظريات المنطقية اللي طلعت على السفينة أورنج ميدان. في أكتر من باحث وأكتر من هاوي حطوا مجموعة من النظريات لأسباب اللي حصل على السفينة، واللي هيأكد تفاصيل إيه اللي حصل للسفينة أورنج ميدان باحث ألماني اسمه أورنج ميل. الباحث الألماني ده قدر يوصل للطاقم بتاع السفينة سيلفر ستار، وبدأ يعرف منهم بالظبط التفاصيل اللي حصلت معاهم. وقتها عرف منهم تفاصيل غفر السواحل الأمريكي ما أعلنش عنها لما أعلن عن القصة. أولا عرف موقع السفينة دي بالتحديد لما لقوها والمسار اللي كانت ماشية فيه، والأهم من ده كله عرف إن السفينة أورنج ميدان كانت شايلة حمولة كبيرة جدا من النيتروجليسرين وسيناد البوتاسيوم وأنواع تانية من المواد شديدة الانفجار، وكان واضح إن الحمولة دي مش متأمنة وما كانش فيه أي إجراءات للحماية عليها. طبعا الباحث الألماني بدأ يسأل إزاي سفينة شايلة حمولة زي كده وما كانش فيه أي رقابة عليها، واللي اتضح له بعد كده إن السفينة أورنج ميدان كانت سفينة لتهريب المتفجرات. لما الباحث الألماني بدأ يبحث عن هوية السفينة دي وسجلاتها علشان يجمع معلومات أكتر عنها، يلاقي إن كل معلومات السفينة أورنج ميدان اتمسحت وما بقتش موجودة في أي حتة. وفسر ده إن غفر السواحل هو اللي قصد يعمل كده علشان الناس ما تتهمهمش بالإهمال، علشان خلوا السفينة تعبر من الميناء بالحمولة اللي عليها. تفسير الحادثة كلها بالنسبة للباحث الألماني كانت كالتالي: قال إن الركاب ماتوا بسبب إن مات البحر دخلت من السفينة واختلطت بسياناد البوتاسيوم اللي موجود جواها، ووقتها سياناد البوتاسيوم طلع غازات سامة وده كان سبب إن الطاقم كله مات. وقال إن سبب الانفجار إن المية وصلت للنيتروجليسرين اللي موجود على السفينة، وهو ده اللي عمل حريق وأدى في النهاية للانفجار اللي حصل. وهنا ظهر رد على الباحث الألماني: طالما طاقم السفينة مات من الغاز الخارج من السيانات، ليه فرق الإنقاذ لما وصلوا ما ماتوش بنفس الغاز؟ وهنا تظهر مشكلة تانية. طاقم سفينة سيلفر ستار في شهادتهم قالوا إن طاقم سفينة أورنج ميدان ماتوا في أوضاع تظهر الخوف والرعب الشديد، فمستحيل وضعيات الرعب دي تكون بسبب غاز السيانات اللي بيقتل اللي بيشمه في ساعتها. وفي نظريات تانية طلعت بتقول إن الجيش الأمريكي كان بيستخدم السفينة دي في نقل أسلحة كيميائية منها غاز الأعصاب اللي اسمه GA، وتعمدوا إخفاء طبيعة السفينة دي علشان طبيعة الحمولة اللي فيها، وده اللي يفسر إزاي السفينة دي عدت من التفتيش اللي موجود في الميناء. فاللي حصل ان غاز الاعصاب اللي اسمه GA سرب، وده اللي ادى لمقتل جميع طاقم السفينة. الفكرة بقى ان غاز الاعصاب ده ما بيستمرش كتير في الجو، جزيئاته بتتشتت وبينتهي مفعوله بسرعة، وده اللي خلى فرق الانقاذ لما وصلوا السفينة ما يتأثروش بالغاز. وفي النهاية اغلب الظن ان السفينة دي كانت في مهمة سرية لنقل اسلحة كيميائية للجيش الامريكي. وفي النهاية ما تنساش تصلي على النبي وتدعمنا بلايك وتشترك في القناة لو لسه